يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على نبي محمد طوبى لطلاب جناب الأكرم أعني جناب القطب غوث الأعظم يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على نبي محمد سيد الحسن بازي الأشهب متفو لطه حيدري لتكلم يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على نبي محمد يا ربي صل على نبي محمد